مدحنا الجيل الأول ومدحنا الجيل هذا التالي المدايح ما تجل قدر من يستاهلونها المدايح ما تجل قدر من يستاهلونها يا سلام الله على من جاء ولبى دعوته لبسيس يا سلام الله على من جاء ولبى دعوته لبسيس والسلام ورحمة الله على الذي رحبنا ويهلي وثنية التسليم للي ساكن في دار مرحاه أنتم ذا الحين دار لحالكم الله يعطيكم العافية ويزيد فيكم البركة وثنية التسليم للي ساكن في جال منضحاه قبل شهر الصوم كنا في ضيافة بو حسن ومحمد للحفيد وللمنازم والعريس وقدر من عنا قبل شهر الصوم كنا في ضيافة بو حسن ومحمد للحفيد وللمنازم والعريس وقدر من عنا والحين الليلة تجمعنا بقصر عالي ومشرف يلا بارك في العمار ولا يعقبنا عليكم باس والحين الليلة تجمعنا بقصر عالي ومشرف يلا بارك في العمار ولا يعقبنا عليكم باس يا سعيد الحمد لله يوم ربي عنك زال الغمة على سيد بن حزام الله يشفيه إن شاء الله يا سعيد الحمد لله يوم ربي عنك زال الغمة والثناء والشكر للي مد في عمرك بعافية ويا سعيد بن حزام انته وجيلك دربكم مختله عند دروب ابوك وامامك سعيد وعوض بن حسن يا سعيد بن حزام انته وجيلك دربكم مختله عند دروب ابوك وامامك سعيد وعوض بن حسن المعلم والمقدم والمهندس في علوم الحاسب ورجال المال والأعمال واللي دار بن كمال المعلم والمقدم والمهندس في علوم الحاسب المعلم والمقدم والمهندس في علوم الحاسب ورجال المال والأعمال واللي دار بن كمال يا الذي تبغى المراجر من سعيد ومن حزام تعلم حتى لو انها وزان الشمس ما يتباعدونها يا الذي تبغى المراجر من سعيد ومن حزام تعلم حتى لو انها وزان العرش ما يتباعدونها والنشدنا اهل الصخا والطيب قالوا شيخنا ابو خالد اسمعوا ضف الجنوب وفي الحجاز ونجد كلها والنشدنا اهل الصخا والطيب قالوا شيخنا ابو خالد اسمعوا ضف الجنوب وفي الحجاز ونجد كلها والمدحنا الجيل الاول والمدحنا الجيل هذا التالي المدايح ما تجل قدر من يستاهلونها لا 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 المدايح ما تجل قدر من يستاهلونها سلامك حسانك حسانك حسانك